ولا كاين شي واحد كيبيع. لا عمر الشفار 60 عام وباقي كيسرق. اللي فيه شي فيه، واخا ما عرفتش دير ليه القلاوي لا تبدلش فوقيه. وانا فين الدهشة هذاك الشيء حامض. مشى للعمرة ياك؟ مشى للعمرة. ان شاء الله قلاوي. ما مشاش، ماشي كان غادي يمشي. كذبوا عليه، هذوك العمرة فيها الكذوب، كان هذاك اوبيرا غيجمع عليه وكلاهم. قال لك خاف من اوبرا. شاطر شريح الله يشوف الطاطير مي بعسيري، فين هو شاطر؟ الله يحفظك. شوفي شوفي اجمل مونغوليان في العالم. كيميت زويونه، كي دايرة اختي شينا؟ لاباس عليك؟ لاباس عليك. حاج كي داير وكي داير الحياة؟ والله الا بخير. عاد كررتيها باقيلا غير البارح. عاد كررت. كيفاش كنبان دابا يونس؟ كي القلوه. كي دايرة كيميت؟ لاباس عليك؟ ça va انت؟ قلت لي يا اختي مشينا جينا، مشينا جينا كل حوت انا وياك زين. الله يحفظك ليا. كي دايرة اختي؟ سميت الدريه شاشك؟ شيماء. لا. شكرا الشاب. شكون الشاب؟ الجولة واقفة عندك مونينكس. ما وصلني والو. الحوت على حسابك ولا حسابي؟ اللي بغيت. هضرت مع بدر قال لي غتجيو السبت ولا ما عرفتش. ولي والله جا على حسابي، على حسابي صافي، على حسابي. انا اللي زرق، انا اللي زرق. كيميت غتلاقي مع هاد المونغوليان والله تيحوي ديال امك وفين عندك؟ لا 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 لا. راه بحال هبيل، شوفي راه مزنزن. انا نقول لك راه عنده الوراق. شوف راه منتصر كنصح مع بنت خالتي. راه ما بنت خالتك ما بقاتش معاه لحقاش مزنزن، راه هبيل الحرام ما يشد فيك شدة العمى في الظلمة والله تيحوي. يونس ما ندير معاه شي حاجة والله عزيز. راه عنده الوراق تاع مونغوليان والله ما عنده. عزيز على كيميتا والله حتى عزيز علي. حدايا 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 حدايا. تلقى عائلته غا حداها وما كيمشي عندها ودابا غادي. كيديروا واحد القصاير ديال الهماج، فهمتي؟ انت غادي مقصرة وغادي دايرة بزاف. راه بلاد ما صبر على طب. ولكن المشكلة اللي لاحظت يعني القحاب ديال شحال هذا ماشي هما القحاب ديال دابا. القحاب ديال دابا ولاو عزيز عليهم المظاهر، كيخسروا فلوسهم في الخوا الخاوي ما كيجمعوش، كتلقاها شبعانه فوله ومعرفة وما جمعت التقل وداك الشيء دارتو غا في السيكان وفي الشراوط. القحاب ديال شحال هادي اختي كانوا كيجمعوا، القحاب كانت كتجمع وتبني الدار، وما عندهم اغلبية ما عندهم حتى الدار. ها الهاري باقي متابعين داك المظاهر والتقحبين خرجوا عليهم، فهمتيني؟ ولاو كيتعاندوا ولا فيهم غير المعانده، ما بقاش فيهم زعما كيقول لك راه غاديين باش يدبروا على كرهم، ما بقاو كاع يا اختي ولاو غير معاندين. بدلوا علينا هذا، جيبوا لنا شي واحد اخر من الحوت اختي، نبقاو حنا بايتين. يا خويا لداركم مرة اخرى ورجع. bisous. ويني انت الزمن وليتي تهضر. حاولوا صحاب حنا نطلبوا اكثر، تحاول داركم 4 سيمانات انت معنا، هو داركم هذيك رابحه ودي رابحه داركم. انا والله ما عنديش شغل طالع مع الزمن. قواد اخر شحال نعطي ديال المراعاه في هذا الوقت وبركة على الشهداء.